كل واحد فينا كيعرف شي واحد فيهم، وهما اللي فيهم تيكفيهم. ما دواو فينا ما دوينا فيهم، واخا دواو فينا. الله يرحم باك. واخا. تحرك. حتى نساليو ليهم. الحياة بعض المرات كتدينا لشي بلايص بعاد بزاف، ما فيهمش ال réseau وما فيهمش حتى المركوب. ولهذا اي واحد قال لك يلاه معايا غير هنا، عرف غادي يديك لهيه. ترى اشنو كاين لهيه ما كاينش هنا؟ وتيبقى السؤال المطروح: باش هنا حسن من لهيه؟ واش لهيه حسن من هنا ولا هنا كفس من لهيه؟ بزاف ديال الهضرة تتقال، وبزاف ديال الاسئلة ما عندهاش اجوبه، وبزاف ديال الاجوبة حتى هي ما عندهاش اسئله. الانسان بطبيعته تيبغي يقلقلك باش يعرف شنو تحت راسك، واخا غالبا كيكون تحت راسك وساده، كيف كنقولوا بالدارجة مخده. لهذا هم يقلقلون، دعهم يقلقلون. ماذا يقلقلون؟ اختي، خصني نتحرك. الضيف ديالنا اليوم من الوزن الثقيل، مورا الابتسامة والضحكه الجميلة ديالو تيخبي سنينات مسوسين وما مقادينش. رحبوا معايا بضيفي وضيفكم وضيفنا وضيفهم. حسن. مرحبا بك سي بوغليب الزعر معانا في حسن. برنامج لا تحكي لشهرزاد. سي بوغليب. ها. مرحبا بك معنا في البرنامج. معايا انا؟ معاك سيدي. اختي، الله يرحم باك، انا راه بغيت نتحرك، انا خصني نمشي. ها اذا انت انسان حركي. كيفاش اختي حركي؟ يا اختي حركي. يعني تتحرك مرة مرة. ايوا، حنا راه ما كرهناش نتحركوا، ويني راه الوقت واقفه. اذا قول لي، زمطاتك الحياة ولا زمطيها؟ والله اختي ما كاين اللي زمطني في الحياة قدكتي. دخلتينا للاستوديو وسديتي علينا وما كاينش حتى شرجم منين نتنفسوا. اذا بسم الله على بركة الله نبداو البرنامج ديالنا. قول لي، تعرضتي لضغوطات؟ لا. تعرضت لك الضغوطات؟ لا اختي، ما تعرض لي حد. اذا ضغطاتك الضغوطات. واش اختي انا زر غتضغط عليا الضغوطات؟ الله يهديك. عندك الصح، سمحي لي، انا راه موجده شي اسئلة زوينين على هادو، غير واقيلا كنظن كلشي استعملته في الحلقة اللي فاتت. دابا غير dépanner معايا، نمشيو للجانب نمشيو أختي. السيكولوجي. واش انت تتعرف راسك؟ وانت يا اختي تتعرفيني؟ لا. وديروا ما اسئلة ما والو. شوف اسيدي، خذ راحتك. بغيتي تضحك عليا ضحك، بغيتي تقلل من قيمتي كاعلاميه خذ راحتك. انا كنعرف راسي شنو كنسوى، حتى حاجة ما توقف قدام طريقي. انا strong independent woman، حتى حاجة ما تجي قدامي، ومساري الاعلامي حتى حاجة ما تجي قدامه. خذ راحتك وبقى تضحك حتى الغدا الا بغيتي كاع، حتى انا نجي نضحك معاك نضحك معاك. راه ما قلت. تفضل اسيدي. راه ما قلت والو اختي، مصباح تا تا تا، راه ما قلت والو اختي، انا راه عادي. الفراق ديالك مع والديك اثر فيك؟ الله يا اختي الله، اش من الفراق كدوي عليه؟ والديا راه ساكنين معايا، اش لحقك الوالدين؟ وما حشمتيش كتقول فيها هكا بطاقيتك حمراء؟ انت قد هكا وباقي ساكن مع داركم. يلا وزيد مع هادي، واش والديا شكاو عليك؟ ماشي بالضرورة يجي تشكاو عليا، انا اللي كنعرف انه الانسان في مرحلة من العمر كيتحمل مسؤولية نفسه وكيخرج يقلب على راسو ويكري محالو بوحدو. ها انت انا كان واحد ال contact ديال واحد السمسار هو اللي كرا لي استوديو فين تنصور. قول ليه انا من طرف شهرزاد غادي تعمل. الله يخلف عليك اختي. اذا تعرضتي للخيانه من اقرب الناس؟ لا. تعرض لك شي طوبيس؟ اختي ما تعرض لي احد. ما تعرضتيش لشي سواريه اليوم؟ لا اختي، ما معروضش، انا ما عندي حتى شي programme اليوم. خويا واخويا، قهرتيني من الصباح وانت لا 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 لا. كي شوية حزن، عطيني الدراما، عطيني شوية la matière، تفاعل معنا باش نطلعوا trending الله يخليك. واش انت مصيفطك ليا شي واحد؟ انت اختي راه ما صيفطني حد، انا راه عيطوا ليا جيت، انا قلت لي اجي خذ العبارات ديال الطوابل والسدادر اللي باغيين تبدلوا، انا جيت ناخذ العبارات ما فهمتش، انا جلست بديتي عليا بالاسئلة انا هاتي. علاه انت شنو تدير؟ انا اختي نجار menuisier. الله يا خويا الله، وقولها لي من الصباح وانا لاكحه معاك وكندي ونجيب معاك في الكلام وكنعطيك في اسئلة اللي كبر منك، انت ما بغيتيش تفهمها. قولها لي يا خويا، قولها لي، عيب عليك، خديتي كل شيء. انا normalement كنجيب les invités الضيوف ديالي كنقول لهم شنو خدات منكم الحياة، انت خديتي مني الحياة، خديتي مني الوقت، خديتي مني النهار، خديتي مني غدايا وعشايا، خديتي لي كل شيء. خذ نمرتي 0608070900. اختي انا لاش عطيني النمرة؟ انا راه خصك تعطيني العبارات ديال السدادر والنوامس اللي باغا تبدل. واخا خويا صبر معايا غير نقفلوا الحلقة ديالتنا ونشوفوا موضوع قفلي قفلي فمك انت، من الحلقة راه ما درت لنا والو باش نسدوها. انا نبدا ناخذ العبارة. كتلاقينا مع شي ناس قسما بالله ما كنا ناويين نتلاقاو معاهم في حياتنا، والقدر كيلاقينا برفقاء يقدروا يكونوا رفقاء سوء ويقدروا يكونوا سوء الرفقاء. وبين ذا وذا عندك وعندك، عندك البوطة، عندك وعندك، عندك المعيشة. خويا. هذا راه ما plan ما والو درتي اختي لي. راه انت ما plan ما والو. على ما تسولينيش هاد الهضرة اختي، وسحبك انا واقف على ليا الخدمه. ما تبركش معايا ودير راسك ضعيف. ما تبركش معايا ودير ما راسك تهزيش ضعيف. عليا صوتك. ما تجيبوناش دوزان وتبداو تسمعونا الهضره. ما تجيبيناش انا العيب. راه خالي قدام. حسن، جيب الدراري واجي.